الاسم فدعم خزعل علي سليمان السبعاوي. مواليد 13/8/1992. وضعي متزوج، اشتغل كاسب حاليا، خريج ابتدائية. وبعد السؤال عدد مرات الاعتقال مرتين. بداية دخولهم اللي صادف رمضان، اعتقلوني، كنت على الشارع اتمشى، فجاني واحد من السيطرة يتمشى، قال لي اسمك ما اسمك، جرجرني بالحكي، انطيته الاسم فاخذني نمشي للسيطرة. فمن وصلنا للسيطرة اختلف علي، شال بندقيته رأسا، يعني بالبداية كان وضع طبيعي نمشي، خلى بندقيته بصدري، قال لي يدينك لي ورا وكلبشني، وعلى انت عميل وانت مخبر وانت تشتغل ويا القوات الامنيه وانت وانت وانت. التاريخ ما حافظ بالضبط 100%، بس اللي اعرفه دخلوا هم قبل رمضان بايام قليله، يعني 5 ايام او 10 ايام دخلوا الموصل. سنه 2014 بدايه دخولهم. صايم ثالث رمضان لو رابع يوم رمضان، وطلعت للشارع اتمشى بعد الفطور، فجاني من السيطرة يتمشى شخص منهم، والله قاعد زاني على صفحة، جاي داخل جيارة، كان جيارة مسموح حتى بعد ما منعوها، يعني لا جيارة منعاه ولا بداية دخولهم يعني. فسحبني للسيطرة باستدراج كلام وسالفة وهيجي من هالمواضيع. فمن وصلنا للسيطرة خلى بندقيته بصدري وقال لي ادفر ايدينك لي ورا وكلبشني، يابا شنو السالفه؟ انت متوهم؟ قال لا انت ابو هذه الساحه مال حصر رمل، ساحتي مقابلهم طبعا، هم اخذوا السيطره مال الجيش نفسه قريبه على الساحه مالتي. قلت له نعم انا ابو الساحه، بس شنو انت؟ قال انت كنت مخبر تخبر على تبلغ على المجاهدين وقت الجيش. يابا انت متوهم يا معود. فما انطاني مجال احكي، فكلبشني رماني بصفحه. بعد ساعه اجت سياره بيكم دبل نيسان على ما اظن بذاك الوقت، فشدوا عيوني من جاء هذا الشخص، فطب قال وين فدعم وين فدعم، يصيح ذاك الشخص عرفني يعني مثل ما الدعوه عنده خلينا نقول. فجابوني يوم وقدموني شادين عيوني، قال افتحوا عيونه. على شادين عيونه؟ هذا راح ينشتل اصلا، خليه يعرفكم. يابا انت منو؟ فاللي افتهمته انه هذا الشخص اللي جاء ده ياخذني هو ابو انس ادام بالقنصليه التركي، القنصل التركي اللي بالايمن بالدندان. جماعة السيطرة كان ولد اسمه ابو ذر من جماعة سجن بادوش، حرروهم طلعوهم من السجن وبايع وياهم، وما اعرف البقية، يعني كم شخص يمكن كنت اعرفهم، اذكر تعرف بالمنطقة يمنا ايه. فاخذوني للقنصلية بالطريق، هذا ابو ذر قال لي اعترف احسن لك، اكو توبة بجامع الصابرين. قلت له يابا على شنو اعترف؟ انا ما عندي شيء. يقول لي لا انت كنت تشتغل مخبر عدة جيش، تبلغ علينا وتبلغ على المجاهدين. فما خالفت رايي، قلت له اخي ماني ما عندي شيء، ما على شنو اعترف، على شنو بالطريق هاي بالسياره. فضربني بشعب المسدس اهانه، هذا خشم الساعه اشوفها يعني، حتى بوقتها قام ينزف دم منها، جرحني هذا المكان، حتى انعوجت خشتي منها هسه بيها كسر، ما اعرف بيها مشكله فتشي يعني. ضربني بشعب المسدس وانزعج يعني بالسياره. فالمهم نزلوني عاد المكان، شدوا مجدود عيون هذا الحكي بالسياره. كم شخص؟ 2 من ورا، انا قاعد نصهم، وابو انس قدام، هذا الشخص سمين يصير. ابو انس يداوم بالقنصل التركي، كان بالامنيه وهو السايق. فنزلوني للقنصليه، جابوني على قفص تكرم مال القنصل التركي، يعني يصير تكرم مال كلاب، قفص هيك بشبك حديد وببيت صغير خشب. فقعدوني بالقفص انا وشخص، الشخص قبلي مسجون، الشخص متخلف عقليا من اهل اجلي وخان ما ادري بازوايا شبكي، تهمين وشيعي وخطيه، متخلف عقليا يعني مو صاحي. فقعدوني ساعه ساعتين انا قاعد بالقفص. فاجاني واحد ملثم اثناء قعدتي هاي بالليل، اول ليله اخذوني، كانت الموبايل شغال واكو ناس من المنطقه تخابر تتصل بيهم. فالشخص الملثم قال لي انت الا طي راسك. قلت له على شنو طي راسي؟ قال انا ويامك بالمنطقه ساكن بس ما عرفته، بعد ما طلعت عرفته. انا بالمنطقه ساكن جيرانكم،
وانت كنت تبلغ علي وانت كنت كذا تجيب الاجهزه الامنيه. قلت له يابا والله ما اعرفك. فجماعه من المنطقه، هو ما يعرفني فعلا، ما يعرفني ولا اعرفه، بس جماعه من المنطقه بلغوا، هو منطقه مجاوره لمنطقتنا يعني. فجماعه من المنطقه اتصلوا بي عن طريق التليفون، كان التليفون شغال، فرتبوا له ترتيبه، تعرف انت الوضع يعني. قالوا له هذا كذا هذا كذا هذا كذا، حششوا بداخله. فالمهم صبحت الدنيا ثاني يوم بالقنصليه صعدوني درايج، اذكر على ما اذكر يمكن فر الدرايج مالهم على غرفه مال التحقيق. والله قعدوني شلون كنت تبلغ على الاخوه المجاهدين، شلون كنت تبلغ على الكذا. يابا قلت لهم هذا الموضوع ما عندي. اشتغل التعذيب عاد مالهم. واحده منهن يعني هاي بدايه استفزاز، يحطوا المسدس بضمي والله اذكر يشمق يعني بدون مخزن، يخوفني يعني مشدود عيوني. فجاء اللي اخذني على السيطره، الشخص الاول اللي اخذني من يم الشارع على السيطره، جاء هو حضر بالتحقيق. فقال له ايش عندك عليه هذا ادله، ايش عندك شغلات؟ قال له عندي اشخاص تشهد عليه. قال له اتصل لي بيهم. فاتصل بيهم، اسمع صوته يعني صوت طفل صغير يحاكي، مو كبير يعني. حتى فتح ميكروفون يسمع المحقق. قال له فدعم ايش قال يم الحلاق؟ سوالف تافهه ما اعرف يعني، على اساس اني قايل يم الحلاق بدا دخول داعش، قال والله الله ينصر الجيش ولا ينصر الحكومه والله ما ادري ايش. قلت اني شلون من المعقول اني اسولف فيش سالفه وانتم داخلين توكم عن موصل اسولف ضدكم؟ فاللي اتضح لي يعني هو مدرس هذا الطفل ان يقول ان يسولف هاي السوالف يعني بشكل المحيوكه لي كلها كذب وتلفيق، لا بيها ولا عليها. فاحد الاشخاص بالتحقيق قال لي هذا يبين انه بريء، والله اذكرها بالله الكريم، شخص اسمع صوته وانا مجد اذني قال هذا مبينه بريء والادله عليه ضعيفه. فصار لغوه بيناتهم هم الدواعش نفسهم، هذا اللي جابني واللي قاعد بالتحقيق شخص اخر بالتحقيق. فصارت لغوه بيناتهم، قال شلون تدافع له؟ قال له ما اعرفه ولا استعرفه، ما دافع له بس مبين من حكي وما عنده شيء. فبقوني 3 ايام يمكن، حتى كانوا يقصون علي يقول لي تبات بايه هذا البيت مال تكرم ما تشلي بيت خشب صغير، والله خليني للصبح بيه. ايه المجرم، ايه هذا الملثم اللي قلت لك عليه بالمنطقه يمنه، محمد اسمه بسلام يقولوا له. بعدها اجى قاضي ابو حسين ما ادري اسمه، قاضي الدماء كان مالهم، زلمه عقال كبير ويا شخص يكتب. فسالنا واحد كان اكو قاعه داخل القنصليه من عدا هذا القفص، قاعه جوا غرف، انا ما طبيت لها وقت التسفير فقط بالليل. فمخليني بالقفص، اخذ اسمي ما ادري ايش. بالليل جمعونا كنا سوا بالقاعه الداخليه، كلبتشونا كل 2 بكلبشه وحده، واخذونا على باش طابيه على السجن مال الاحداث. زين اريد تذكر لي تفاصيل نقلك من القنصليه لسجن الاحداث. الجو شلون كان، الجو، الوقت، الاشخاص اللي نقلوك. الوقت متاخر من الليل، السيارات عاديه قماره صعدونا بها يعني كل مساجين 2 بكلبشه، اني وسجين اخر 2 بكلبشه، والاخر نفس الحاله كل سيارات عاديه ودونا. بس وقفونا تقريبا 2 ساعة داخل سجن الاحداث. اني كل ما عندي ما اعرف يعني وين العدل الصحيح، كل ما عندي جابونه للجامع او شفت شيء يعني دحق من جوا مثل البايات درايج يعني درجتين، قلت يجوز جامع دا يسوي لنا توبه ويطلعونا. فمن فتحوا عيني بالقاع، حتى الشخص اللي كلبشته وياه متعمد اني لان من منطقتي هم خطيه طفل، سجنوه ضرب واحد سكينه او هيك بوقتها، ضرب واحد سكينه، فكلبشته وياه قلت حتى يصير وياه بالقاع ادير بالي عليه. زين، وهذا الطفل هم رجع زبايع وياهم ورا ما طلع يعني انتمى لهم. عندي تعقيب، انت قلت اول ما دخلت بايتين. اي بايه لو بايتين. اذكر لي المسافه يعني من هذا المكان قبل على القاعه، لو رحت قبل القاعه رحت لغير اماكن؟ لا قبل القاعه بس اماكن يعني طولنا بالوقفه، وقفه سره، موقفين سره تاخرنا، فما اعرف يعني التفاصيل بالضبط شلون كانت، بس مشدود عيوني، بس اعرف لو درجه لو درجتين صعدت يعني، حتى تخيلت نفسي بجامع او فد شيء اطب على مسجد هيك شيء.
ما اعرف يعني قلت لك شادين عيونه بس قلقين، قلق ما تعرف شنو مصيرك، ما تعرف وين انت متوجهين بيك. بس كان بمخيلي انه اني بجامع راح يسوي لي توبه ويطلعوني، هيك كان تخيلي. بس من فتح عيني بالقاعه قدام القاعه وشفت البشر، قاعه مليانه بشر، ايست هنا. قبل وصولك للسجن يعني المكان، كنت تعرف انه هذا كان سجن او سمعت عنه من احد انه هذا كان سجن؟ لا ما سمعت. شنو ما سمعت؟ ما سمعت انه هذا سجن باشطابيه هنا او مال احداث او اكو سجن. يعني كان كل ما في عندي انه ماكو بشر مسجونين بس احنا اللي بالقنصليه. ما كنت اعرف انه اكو سجن اخر ومليان بشر. ايام الجمعه وهاي حتى من فتت تفاجات قلت بالساجين قلت ايام الجمعه ايام جابكم ما لحقوا. مالينهم مالي بشر. فالظاهر من بدايه دخولهم من يوم اللي دخلوا هم يعتقلون بشر. والعلم عند الله، من دخل التنظيم حسب توقعي انه قاموا يعتقلون بشر. لان انا ما قلت لك 10 ايام ورا دخولهم ما بيها دخلوني. ايام الجمعه هاي الناس. فمن جمعوها من فتت جوا عرفت انه اكو سجن اخر اللي هو دار الضيافه اللي يم جسر الحريه، هذا هم سجن بس شنو كان مو سجن مركزي يعني لهم، مثل التسفير يعني من عنده يجيب على هالمقر ويرجع يسفر على سجن الاحداث. شنو شعرت اول ما وصلت المكان اللي سجن الاحداث؟ شنو كان شعورك؟ والله ايست لان شفت اولا بشر مليان السجن. يعني اذا انتظر السرعه على تحقيق او على قاضي او على افراج تاكل الشغله شهرين 3 من شفت هاي البشر مليان بشر. وانا شلت تحقيق طبعا بالقنصليه وتعذيب، وكتبوا علي شغلات وقولوني شغلات بالقوه انا ما مسويها. العدل يعني ما مسويها بس سولفت شيء يعني ما اطلع عليه، مستحيل اطلع خارج السجن يقتلوني. زين، نتحدث عن التغيير بالمدخل، يعني اول ما دخلت عليه وحاليا شنو التغيرات اللي صارت به؟ سجن الاحداث ما اذكر تفاصيله، يعني العدل الصحيح برا ما شفت شيء. قلت لك فتحت عيوني داخل، مو داخل القاعه استغفر الله حتى لا يكون باب القاعه، فتح عيوني طببني، ما اعرف تفاصيله ابد. بس هسه من خلال اللي شفته ويا الرجال هسه قبل شويه، هاي القاعه اللي طبيت عليها اللي ما مقصفه انا كنت بيها، وهذا الشباك اللي على اليمين ما كان موجود، ما اعرف مبني، ما اعرف سادينه بشيء، ما شفته. يعني ما تعرف وظائف الغرف اللي كانت موجوده بالسجن شنو وظائفها او شنو كانت تستخدم بصوره عامه كالسجن، كالقاعات والغرف؟ قاعه بقاعه يمين ويسار السجن، هذيك ما شايفها القاعه اني، بس كان عندنا هذا الولد اللي قلت لك كلبشت وياه كان يشتغل يشطف وكذا وياهم، ورد انتمى لتنظيم داعش، بس شافه صغير وامنوا له يعني قام يروح يجيب لنا لتشل يوزع لنا لتشل. كان يسولف لي يقول قاعه بالطارف من قاعدي، لان كان جيرانها مسجون وياي بالقاعه الاخرى اللي انقصفت. يونس الله يرحمه قتلوها من وراها بالقاعه اللي انقصفت، فيقول لي يونس بالاخير قاعه اكو على اليمين. بس كان اكو بالنص هيك على شكل غرفه مفتوحه ما اعرف ما شايفه اني، بس هذا يسولف لي ما يروح ويجي الولد الطفل الصغير يقول لي اكو عوائل هنا نساء، ما ادري عوائل ما اعرف وقتها يعني ما اذكر. يعني اثناء تواجدك بالسجن كان اكو نساء موجودين معاك؟ ما اعرف، نساء مراجعات، اسمع اصوات. شنو الاصوات؟ اسمع اصوات اطفال ما اعرف من المنطقه، ما اعرف يعني او مراجعين. كانت الناس راجعه على السجن يعني بعد ما انسجنت ورا فتره انكشف السجن، انكشف. يعني انا والدي كان يجي للسجن للباب ويرجعونه، كانت تجي العالم للسجن. شلون انكشف؟ انكشف من قبل العالم انه هذا السجن اللي عنده مسجون عند داعش هذا موجود بهذا المكان. كانوا مؤمنين ما كان اكو ضرب وقصف هاي الشغلات، بس بعد ما انقصف قامت السجون ما حد يعرفها ولا حد يندلها. السجانين والسجناء، السجانين نفسهم اغلبهم نفسهم ما شفنا حد تغير. تعرف اسمائهم؟ ايه اعرف اسمائهم اللي كنت اسمعها بيها، ما ادري عاد حركي او صحيح ما اعرف. اعرف شخص قلت لك ابو عايشه، وشخص ابو نزار هذا اللي من النبشيت، شخص ضخم يقول ابو نزار،
وشخص يقولوا له أبو حديد، ولا الشباب صاحب عضلات يلعب حديد وهالشغلات، وواحد اسمه أبو رعد، وواحد اسمه محمد أبو مصعب. مناطقهم محمد أبو مصعب حي انتصار، هذا هو اللي سعى بطلعتي تقريبا، يعني سعى بها شوية تحرك، لأن بمنطقة نجعل اللي قاعد عندنا وعن عرف عن كذا هل يوصلوا له، حاول يلعب بالأوراق مالي ايه، فقدر تزكية وما تزكية وهاي الشغلات طلعني ايه. هذا أبو نزار على ما أعتقد كان إنه بشيت، احضري ايه احضري، والبقية ما أعرف والله، قرويين يمكن. زين دحام، أريد تذكر لي ولو بعدد مقارب، عدد الأشخاص اللي كانوا معاك داخل القاعة، وإذا تتذكر أسمائهم. والله هي العدد الكلي تقريبا 150 داخل القاعة، 100 فوق. زين الأشخاص اللي أعرفهم كثيرين والله. عدد الأسماء اللي تعرفهم؟ اللي كان ثاني قاعد وياهم حظيرة يسمون حظيرة الشيوخ داخل القاعة، هو شيخ نعم الجحيشي من شيوخ الجحيش، الشيخ من شيوخ أبو عليان الجحيشي، شيخ عادل الله يرحمه ويجتلوه الهيبي، الشيخ عبد العزيز الربيعي، وهذول وطمان وشيفان، ذولا 12 بس مسجونين ويانا، هم نذكرهم له عادي. ايه شيفان وطمان، بسام هذا ابو القلب اللي قلت لك عليه، ولد من اهل شو اسمها السلاميه، شرطي، يعني تكلم كان الكيس مال الادرار شايله بيده، كيس ادرار ماله ماكو شايله بيده، جايبينه معوق ومنتهي، شرطي خطير قديم متقاعد وجابوه، يعني اسمه عبد الله. والله كثير اعرفه يعني اشخاص، بس تخوننا الذاكره شويه، لان انا هم ما كنت اختلط بالاشخاص العاده، لان القاعه نفسها مخترقه، يعني كانت تصل سوالف من داخل القاعه لهم. التهم اللي عددت لي اسمائهم واللي اختلطت بهم تقريبا، تعرف شنو تهمهم؟ التهم الموجودين بصوره عامه داخل القاعه. اغلبها مصادر. شنو هي اغلبها؟ مصادر انه متعاون ويا الحكومه. يعني من يقول قوم والمصادر 3/4 القاعه تقوم، اللي متهم هذا متعاون ويا الجيش وهذا متعاون مع الكذا وهذا كذا، اغلبها، وبيها ناس تهم حبوب وما حبوب وشغلات، ولو ما كان اكو حتى حبوب، بس ما اعرف هذا مسجون ببادو ايش تهمته حبوب، ويجيبونه هنا يكملون الدعوه ماله. واكو سرقه مولدات، واحد سرق مولدات، يعني اشكال والله التهم. زين. واكو ولد كان ويانا امه ماخذ ضابط بالجيش، كان بالقاطع بالانتصار ماخذ الضابط، فهو جابوه بتهمه ان امه متزوجه ضابط. يا ابا طفل والله خطيه، الله يمكن شتلوزه الله يرحمه ما شفت وراها، قالوا شتلوه اسمه يونس، قال لهم امي متزوجه على سنه الله ورسوله وضابط، واذا ضابط خما علقت خطيه سجنه ويانا، واشكال تهم، يعني ناس هذا تهمين انه عرضوا كذا وهذا يقود وهذا تهم من عندهم يركبونها ويتهمونه. واكو اشخاص من برا ناس لا تخاف الله لا تخاف، يحلف عليك يمين انت كذا عندك. تذكر لي العلاقه بين السجناء شلون كانت داخل السجن؟ والله طيبه زينه، يعني ناس تشكي كلها اجعل مصيرها واحد تقريبا، وناس توصي ناس يابا اذا طلعت روح لاهلي يقول لهم كذا وكذا وكذا، يعني وصيه مع الموت، ناس توصي ناس وصيه بانه راح يموت ما راح يرجع. ومن خلال التحقيق تعرف من الشخص اللي بلغ عليك توصي، يعني انا من الناس كنت اعرف الاشخاص اللي بلغوا علي من خلال التحقيق، من خلال السالفه اللي يسولف لي اياها المحقق، اعرف انا هاي السالفه لمن مسولفها، فدزيات اخبار، يعني كل من يدز اخبار لاهله انه تراني كذا، بس هي كلها مصيرها واحد وما حد يعرف منو راح يطلع ومنو راح بس تحاول توصل اكثر من شخص. بس طيبه العلاقه طيبه داخل السجن، يعني بين الاشخاص كانت طيبه ماكو مشاكل ماكو. تنظيم داعش زرع جواسيس بيناتكم، اريد تذكر لي هاي التفاصيل. والله شوف داخل السجن انا ما كنت امن، بيوم اكو شخص اخذوه للتحقيق كانت تهمته دخل بالشرف،
زين انه شرف وكذا وعرض وكذا فما أريد نذكر اسم خطية، الله يستر عليه وعلى أمة سيدنا محمد. فرجعوه بالثنتين لو بالثلاثة بالليل من التحقيق. اللي رجعوه من التحقيق شايل سيف بيده قصير، قال أغلبكم اللي قاعدين قاعد تسولفون بيناتكم أن الدولة الإسلامية ظلمتنا والدولة الإسلامية كذا، واحد يسولف لله خاني مظلوم، كل هاي السوالف تصنع. وهذا الشخص نفسه قاضبه، هذا الولد اللي قلت لك عليه تهمته، فقاضبه قال هذا نفسه يقول لكم أنا بريء، بس هذا أمه فلانة وأخته فلانة كان يوديهن لفلان مقر، وهذا قواد وهذا كذا وهذا كذا. زين، فأنتوا لا أحد يقول أنا بريء، لأن السوالف كلها تصنع. والله قال لا أحد يقول أنا بريء، ندري بكم قاعد تسولفون بيناتكم تقولون إحنا برياء. فهل كان شخص يوصل لهم؟ ما أعرف. كان اكو يعني اثناء تواجدك بسجن الاحداث كان اكو سجن خاص للدواعش نفسهم المعاقبين من عندهم؟ لا، ويانا يسجنونهم. اكثر من داعشي كانوا ويانا مسجونين. وين كانوا؟ بالقاعه نفسها. شلون عرفت؟ يجي القندهاري ماله من ضمنهم ولد يونس حارك، يقولوا لهم ما ادري شو اسمهم قياديين، ان البوسيف يمكن اطراف الموصل ما اعرف، يعني مشهورين، وجماعه من دياله دواعش كانوا مسجونين ببادوش وتحرروا على يدهم على اساس تحرير يعتبرونه، وبايعوا وردوا انسجنوا، انتهموا بسرقه، سلاح، هيك تهريب سلاح مسدس، او كانوا موجودين دواعش ويانا. ايش قد المده ظلوا معاكم؟ والله شوف، كان اكو ولد ويانا او بالسوات كان ما لهم توبه، اسمه احمد الله يرحمه. فالدليل على انه كان اكو دواعش، كان ولد اسمه ابو برزان باي تهمينه بوقت مولده بيكام، هم داعشي سمين، كان يقول له اليوم لو يطلع بيده الساعه اذبحك بالقاعه، انتم سوات ثيتشي وانتم تخليتوا عن شرفكم وتخليتوا عن وما جابوا غير عديم الاخلاق، خلوه بسوات يعني، فتسمعوا كلام يا ستار ما ينحمل. فهذا احمد حتى خاف بوقتها. فعندي بالسجن قسمينها احنا حظاير بيناتنا، يعني هاي حظيره الشيوخ، هاي حظيره المصادر، جماعه الحبوب ما حبوب، كثير نماذج كانت بالسجن العدل. فاني ويا الشيوخ قاعد، فيجي على الشيوخ يبكي خطيه احمد الله يرحمه، ولد بسوات، فيقول الشيخ هذا راح يذبحني، يقول له ما عليك ما يذبحك، ما يقدر كل شيء يسوي لك، داخل السجن هو مسجون ويانا. فقمنا دزينا عليه قلنا له يابا هذا ترى خايف منك وهذا كذا، ايه. فقام قال ما لي دخل بيه، بس انا اللي يطلع بيدي اذبحه واقطعه، ايه. فسافل حيش السامع، ما يعني سووا شيء بينا ما صار. ذكرت لي الطيار الاردني اللي عفوا العراقي اللي كان بالاردن، شنو قصته هذا؟ هذا طيار مدني دوره بالاردن او كان طيار بالاردن ما اعرف في وقتها. فيقول امي جبرتني ان اجي، تعال الموصل تعال الموصل تعال. فخطيه جابوا لنا اياه الفجر، والله جابوه بالداخليات بالله الكريم باللباس والفانيله. زين، فقلت له شلون جابه؟ قال والله نايم الصبح، امي البارحه جيت للموصل، امي تعال والصبح جو اخذوني. فهو طيار مدني، يعني مو عسكري وقتالي او ما ادري، داخل دوره بالاردن هيك شيء. فخطيه جاء بالليل وصل اهله، الصبح جابوه يمنه، بس ما اعرف بعدها شو سووا، بس على الاغلب قتلوه، شباب صغير بعده يعني خطيه. لين طيار جابه لو لا لين طيار، هو تهمته طيار ساحر جابه، واشكال يعني، جابوا لنا واحد كفشوا ليه انا ما اعرف منين، قالوا هذا خنزير، هذا ساحر، هذا قتله حلال، هذا ذبحه ما ادري ايش، ولا حد يحاكي ولا حد يحتك به ابد. فقعدوا بطرف القاعه. ما عرفت من هذا جابه؟ ما عرفت، لا والله ما خلونا نحكي وياه ابد ولا حكي. العدل احنا شغله السحر احنا ما نريدها، ما بدي اقعد احتك بساحر وهم بلغوك. ايه، وجابوا لنا هذا اذا تذكر اكو ولد كان يفترب دائما باب الطوب، ولد طويل اسمه ادهم، شعره هيك واقف ومجنون، هم جابوه، هم تهموه بانه شيعي، خط حلو يخبل، وهو يمكن من ذوي شهاده عاليه ما اعرف، تخبل الرجل. كلها تعرفوا الموصل، اغلبها تعرفوا، شخص طويل يصير خشن، وهو مسجون. زين، فقلت له شلون جابوا؟ قال والله نايم الصبح، امي البارحه جيت للموصل، امي تعال
ويطلب منك فلوس او شيء ما تعطيه، يشيل الحجاره ويضربك، هذا معروف يعني ادهم. فجابوه خطيه، فزيناه وطلع ماكينه، شعره يابس فد مره، سبحناه بقى ثاني يوم وتعصب فقط. تعصب ضحك انه حس على صوابه خلينا نقول، وقام يغلط. الدوله الاسلاميه هيك، الشرطه الاسلاميه احنا ما كنا نعرف انه اكو شرطه اسلاميه داخل، يعني ما كانت المسميات كلها ما نعرفها. يعني قبل ما طلعنا درينا انه اكو شيء خارج تطوروا، يعني شرطه اسلاميه او حسبه كلها ما كانت موجوده. فمن هذا قام يسولف الشرطه الاسلاميه هيك المدري ايش، تعصب فد مره. حتى بوقتها فاتوا علينا شايلين صندات، قالوا انتم هيفتوه، انتم خليتوا يحكي على الدوله الاسلاميه. هو خبل يعرفونه، وكنا ضربونه داخل القاعه، يمشي ويضرب بينا. انت ذكرت لي قلت ما كنا نعرف انه شرطه اسلاميه وهاي التفاصيل. ما كنا نعرف. انتم اول الناس دخلنا السجن ايه، بس من خلال هذا المجنون اللي عقله مو شيء، من تعصب ثاني يوم حسب صوابه انه بداخل السجن هو معلم على الحريه وعلى، فتعصب قام يغلط بصوت عالي، الشرطه الاسلاميه كذا منهم، الدوله الحسبه هيجي. فقمنا نسال، عاد واحد يسال له قال يا ابو صارت دوله وشرطه اسلاميه فاحنا جوا ما نعرف كل هاي الامور. تطورت يعني، وهم بساعات تطوروا يعني. بخلال سجنتنا احنا طلعنا لقينا الشرطه الاسلاميه فعلا، لقينا حسبه ولقينا اي متلحقه من هاي الاجهزه ما اعرف. والله وقتي العدل قضيناه صلاه، قراءه قران، تعبد اكثر، حتى في سبيل الله ينجيك من هالمكان. يعني كان اكو زلم كبار نروح نقعد وياهم مناوبات شوي، تعرف زلمة الكبير ما مثل ولا هي. هاي المواجهة صعبة صارت على الكبير والصغير، يعني مواجهة قاسية والله. اكو جماعة مسجونين بسجن بادوش ابو 20 سنة و15 سنة محكومين، فاتوا بهذا السجن يبكون. من ضمنهم ولد اسمه عزت، يمكن عز الدين عزت، يبكي. اقول له ليش تبكي؟ يقول هناك مأمن تطلع، هنا ما مأمن، هنا طلقة وزتك. يعني ماكو والله يبكي. ومع العلم من ذول الناس يعني خريج السجون خلينا نقول، وديانهم مدقدقه، جابوا بتهمه حبوب بوقتها وهيك شغلات. فيبكي. اقول له يا اخي انت ابو السجون انت. يقول يا اخي ذاك السجن مأمن تطلع وراك طلعه، هنا ماكو طلعه، هنا طلقه وزتك. فقاسي يعني، كان مستحيل احد. اكو كان بعض الاشخاص، اكو شخص مسجون ويانا كان مسؤول كبير وياهم، محمود بلو ابو زيدون، محمود مدري ايش بلو ابو زيدون. فهو كان ينسب نفسه انه والي او هيك شيء يعني ثقيل، هو كان بالتنظيم. كان مسجون ويانا هذا على ما اظن، يعني كان يعرف تفاصيل سجين يعني. يقعد برايم القاضي يطلع يشوف اوراقنا، هو مسجون معاقب من قبل التنظيم نفسه. زين. فكان هذا شويه يونس، لان هذا جعل منهم وبيهم وزلمه كبير بس اريحي. على شنو دعوته كانت يعني؟ شو مسوي؟ دعوته هذا اللي افتهمته انا المساجين من عنده بوقتها، هو والي بسوريا، والي لولايه او منطقه او. سقطت الموصل بيدهم، اجى من قاعد يشوف الموصل يعني فرحان وكذا وهيك شيء. فيقول اتصل بي رضوان الحمدوني اللي كان والي الموصل، قال لي اريدك تحضر يم جامع المفتي اللي بالايمن. فيقول سالت وصلت جامع المفتي، فجيت قال رضوان قال لي انت تعتبر نفسك موقوف بامر من خليفه المسلمين، لان انت غادرت ارض الخلافه ولايتك او منطقتك بدون علم الخليفه. فعاقبوا الخليفه على اساس انه عمل جامع سوريا بدون علمهم. فزدت يعني عاد اقول ايمتى تطلع انت؟ يقول يعني شغلت له الخليفه هو اللي يطلعني، لا يم قاضي ولا يم. من يقصد بالخليفه؟ ابو بكر. هم لانه هي شغلته عقاب جاء من عنده، لان هو يقول انا تعاقبت بسبب انه غادرت ولايتي بدون علم، وانا مسؤول ولايه او مسؤول هيك. اتذكر كان مدي محمود مع ابو زيدون هيك اسمه كان، بس زلمه كان داخل السجن اريحي يعني. كانت المساجين اكثرها تجي يمه تشكي همومها تعرف، فيتقبل الحكي، يتقبل الحكي من الكل ويطمن الكل. بس هو اول وتالي داعشي، قادر حاله حالهم وحاله. زين. اريد
تذكر لي انه كنتوا يمنعوكم الحديث داخل القاعة والغرفة اللي كنتوا بيها؟ يعني لا. بيناتكم؟ لا مو كثير مرات، بس بيوم اكو شخص حاول ينهزم، حمود الحلو نصيح له من هالحين انتصار، يمكن هو طياوي محمد موفق هيك اسمه، ما اذكر اسمه بالضبط، فحاول ينهزم وقال انه القاعه كلها تريد تنهزم واحنا متفقين، وصارت اشكالات وضربوا رمانه صوتيه في وقتها، فتفاصيلها كثيره اذا احكي لك اياها يجوز تاخر عليكم. لا اذكر لي اياها. ايه اذكر لي التفاصيل. هذا بيوم عصريه، يوم العصر جو نفس الفعاليه سووا مع الاعدامات، بس الدنيا نهار، الدنيا عصر. اثار تسفير عندهم تسفير بس سووه العصر، بس نفس الفعاليه مع الاعدام، شناطه وهوسه سووا بالقاعه ضجه قويه. فهذا من ضمن الاسماء اللي طلع دا يسفر، فهو كلنا في تخيلنا انه شناطه اعدام وفعاليه سووا ضخمه قويه حيل، يعني ضجه سووا بالسجن، كل الصيح مثل يريدون اسم فلان يصيح منك من مسافه، شخص يصيح اسم مثل فدعم، هو اني فدعم خزعل علي، الكل الصيح وراه، يعني سوى ضجه بالسجن تخوف، فعاليه قويه حيل. فاخذوا هذا الشخص من ضمن اللي صحوا اسمائهم. من سوى الضجه؟ هم الدواعش، عندهم تسفير كان بوقتها بس الفعاليه توحي انه اكو اعدام، مو تسفير، هذا مو التسفير، شناطه واحنا نعرف الشناطه اعدام. فهذا حمودي بينه وبين نفسه قام يتخيل انه راح ينعدم، شادين عيونه، فغير اسمه، قال لهم اني هذا مو اسمي، غير اسمه حتى في سبيل يرجعون على القاعه لا ياخذونه. فمن جاء للقاعه قالوا له انت هذا اسمك احنا متاكدين، وراح نتاكد اذا طلع اسمك الا كسرك ننهيك نهي. فقال لهم والله مو اسمي من هالسؤال. فالمهم قعد بالقاعه، فقعدنا نسولف، ها حمودي شفت؟ قال يعني قام يتخيل له خطيه من الخوف من الصدمه، قال شفتوا اكثرهم اللي صاحوهم يقتلوا وزتوا بصندوق سياره وهيك يتخيل له يعني شغلات مثل تلبس نمس. فحمودي حاول ينهزم، فجيت للمغاسل، المغاسل بيها دوس شويه دايس الحائط مالها بيها مفصل هيك، فادحق عليه يدفع بالحائط يريد يقعد ينهزم، فادنا بخطيه خربط وضعه. فوقت الفطور جابوا الفطور، هذا ابو رعد الحديدي اللي قلت لك عليه فتح الباب دا يطبب الصياني، هذا حمودي جاء عليه قال له ابو رعد هذا مو اسمي، دا يبرر له انه هذا مو اسمي وكذا، هو اسمه بس دا يحاول دا ينهزم. فتحاكى هو ابو رعد، تحاكى ابو رعد السجان، ضرب ابو رعد اهانه براسه، زت ابو رعد من اللي قادي وانهزم. من اللي قضبوا؟ اكو بعض المنافقين مع احترامي للسامع، اكو مساجين جوا داخل السجن داخل القاعه، واكو دواعش مسجونين ايضا داخل القاعه، من ضمنهم ولد اسمه شيفان عبد الرحمن من اهل دياله كردي، كان مسجون ببادوش وانسجن ويانا، هذا داعشي، وطبعا ولد اسمه وطبعا ما ادري ايش، فهم اللي قضبوه، اشخاص من السجن يعني من الدواعش اللي بالسجن ايه قضبوه. فمن قضبوه عاد اشتغلت رحمه الله، كسرونه ورا شويه جابوا لنا اياه على القاعه، واحد منهم شايل سيف هيك قصير يعني مو سيف كامل، افتروا على الحائط كلكم، فرون على الحائط تقريبا 150 ل 200 شخص، وجهك على الحائط وقف. فجابوا حمودي الله يرحمه، فقال له من كان وياك اتفق، فحمودي من شتلوه قال لهم القاعه كلها دا تنهزم احنا متفقين، من الخوف والشتل من وياك؟ قال المصادر. والله افتروا علينا واحد، اول مصدر اللي هو كنتان واقف من جهه الباب يعني، فسحبوني طلعوني برا، سحبوا ولا اخ فطلعونا كنا برا، بس عرفوا انه ماكو هيك عدد كبير يعني كل القاعه تقدر يطلعوها، يتفقوا احنا ما عندنا علم مستحيل يتفق انه دا ينهزم وكذا، عرفوه كذاب الله يرحمه من الخوف يعني، هو مو كذاب ولكن من التشتل والتعذيب والخوف ما يعرف شو يسولف واتهمنا كنا. فالمهم رجعونا القاعه بعد اهانه وذل ورزاله وكفخه ورشدي فحمودي خلوه بغرفه بصف القاعه، خلوه بغرفه بها سرقه من الداخل، فمن دخل جوا حمودي سد الباب من الداخل على نفسه، بالليل كل يوم نسمع صياحه
يعني يتراوالوا انه دا يذبحونه، فيصيح شيل السيف عني، شيل المدري ايش، كل الليل يهوس خطيه. المهم الصبح دا يطلعونه، حمود يطلع ما فتح لهم الباب، فزتوا عليه رمانه صوتيه. احنا الفجر يعني بالثمانية 6 7 8 الصبح على الصوت انا قاعد نايم زين. فماسي ما يعني عاد شتلوه حمودي خطيه، عاد جاني ابوه على البيت. شنو تهمته كانت؟ هم مصدر على اساس يشتغل ويا الاجهزه الامنيه ويشتغل ويا من الانتصار. فجاني ابوه قلت له والله عمو ابنك سلفته واحده اثنين ثلاثه، والعلم عند الله بالخفسه شتلوه زته. اي الله يرحمه. نتكلم عن المدة اللي قضيتها داخل السجن الأحداث. شهر و5 أيام السجن كله مالي. 3 أيام بالقنصلية إضافة للشهر و5 أيام. إيه، ويوم بالقائمة المقامية ليلة الانقصفت حولنا على القائمة المقامية اللي هي من المحافظة، يعني تقريبا 37 38 يوم. كل سجنتي بالأحداث شهر و5 أيام، بقيت 35 يوم. يعني حياة يا ستار منها. شنو شعورك كنت معتقل بالقاعة؟ والله شعور ميأس، يأس. يعني كنت أتخيل نفسي هل يجي يوم أطلع أشوف بشر، أشوف شارع، ما كنت يعني أيست، انتهيت. ويوميا هاي يعني تنام ما مرتاح يا أخي، كوابيس. وحق لا إله إلا الله أكثر المرات أني أنام اقعد اتخيل نفسي بالبيت هيك، حضن اخوتي حضن كذا، افز واني يعني داخل هالمكان الاكشر، يعني مكان يستار منه. وتتخيل يعني مكان السجن، ويوميا تجيك لجنه مال الاعدامات، او بين يوم ويوم من 12 بالليل الى 4 الفجر او 2 بالليل، يمكن ساعتين كان من 12 ل 2 يجون ملثمين ويصيح اسماء وما تعرف اسمك يطلع لو ما يطلع. اريد نحكي بتفاصيل عن هاي اللجنه، شنو هاي اللي كان وظيفتها؟ هاي اعدامات فقط، وقسم منهم من داخل السجن، نفس السجان اللي على راسك يتلثم بالليل ويجيك بال 12 بالليل الى 2 او من 2 الى 4، عارف ساعتين بس بوقت متاخر. شنو كانوا يسموها هذه؟ لجنه مع الاعدامات، احنا نعرفها يعني داخل كمساجين نعرفها لجنه اعدامات، بس هم امنيه او هم شو يسمونها لجنه التنفيذ، لجنه شوف هم شنو، بس احنا نعرفها لجنه مع الاعدامات. نقول لجنه مع الاعدامات لين ما ياخذك غير على الموت، والموت بيد الله. كم شخص من هاي اللجنه كانوا يجون يفوتوا للقاعه؟ تتذكر اسمائهم، اشكالهم؟ هم من الموصل، خارج الموصل؟ لا تذكر لي هاي التفاصيل. والله شوف هسه اغلب الناس يقول لك داعش مو من الموصل، وداعش مو من العرب، وداعش عرب، وداعش. شوف داعش من لبة الموصل، من الحظيرة ومن العرب ومني وبيا ومنك وبيك ومن الكل. أبد لحد يقول داعش جانا من برا وجانا. دخولهم بداية كله ولد الموصل، الدخل على الموصل من الموصل. بعدين قامت تجيك هاي الأجانب وتجيك المدري إيش الدول الغربية، هاي كلها سوالف بالأخير صارت والله الدمر الموصل ابن الموصل. لأن كنا قبل أن الناس كنت تعرف تنظيم القاعدة، هذا تنظيم القاعدة وهذا إرهابي هذا مرهابي، ولكن ما نقدر نبلغ عليهم. وقت المالك وقت الجيش قبل دخولهم كنا نعرفهم وننفسهم. من دخل داعش طقوا قياديين وصاروا هم ما غيرهم. ليش ما كنت تبلغ؟ ما كنا نبلغ، كان أجهزة أمنية ذاك الوقت مخترقة. تبلغ من هنا ثاني يوم اسمك يروح للتنظيم تنعدم تنشتل بالليل. اكو اختراق كان وانفس ضعيفه، وبنفس الوقت هم كانوا مسيطرين تقريبا سيطره تامه على الموصل. فالان نتحدث التفاصيل اكثر عن هاي اللجنه، يعني الاوقات اللي كانوا يجون بيها، عدد الاشخاص اللي شفته انت، اتمنى تذكر لي اياه. اللجنه تجي كل قاعه يقفون 2 أو 3 بباب القاعه، واحد يطوب بيده قائمه يصيح اسماء فلان فلان فلان، يرد يحول على القاعه الاخرى ايضا يصيح الاسماء نفسها لانكم ما موجود في القاعه بقاعه الاخ، فيسحبونه وشد عيونه وشناطه. فنعرف احنا من الشناطه اعدام،
إذا كان كلبشة تحقيق أو تسفير أو على القاضي كلبشة، زين. وأكثر المرات الكلبشة من تدخل على القاضي يرميك إياها، يعني خليك بلا كلبشة بس شاد عيونك. القاضي الوحيد يعني كان بدون كلبشة تدخل له. فالوقت معروف بالليل اليومية أو بين يوم ويوم أو كل 3-4 أيام تجي اللجنة نفسهم هم اللي كانوا أبو السجن، اللي من ضمنهم أكو ولد اسمه أبو عايشة كنت أعرفه، وولد أبو رعد يقولوا له، وولد اسمه أبو حديد صاحب عضلات، وأبو عايشة من النبشيت، وحضري يعني مو حضري من الموصل القديمة خلينا نقول، زين، ضخم وجثيث بشكل مخيف يعني، ويحكي حضري، زين. فهو كان أبو نزار على ما أظن الاسم، أبو نزار وأبو عايشة، هذول الاثنين هم كانوا مسؤولين على السجن، مسؤولين على هذا السجن مال باش طابة كله، وهم نفسهم على التحقيق وهم نفسهم على التعذيب، وهم كان هذا أبو رعد هم صاحب عضلات هيك ولد ما أعرف منين، أبو حديد استغفر الله يقولوا له، وأبو رعد ولد حديدي يمكن من عشرة الحديديين، ولد سبعاوي محمد بن أبو عماد بيته بمنطقة نهم كان موجود، لأن هو اللي ساعدني بطلعتي من السجن باش طابة تقريبا بالأولى. راح نحكي بهاي التفاصيل. اللي كانوا ياخذوهم شنو مصيرهم؟ شتل، يقتلونهم على الخفسة، كان لا طب عدلي ولا مستشفى بالبداية، ياخذوا على الخفسة هاي اللي بالعذبة يزتوا ويرجع. والله العظيم أغلبهم كان يجي يقول دحك على الدم مع المرتدين على هدومه، أغلبهم اللي يروحون جماعة اللجنة هم من ضمن السجن أكثرهم، يرجع صاخ القبع صاخ يقول شوف الدم مالهم يشوفونه، ودا نشوف باكر السرى على اليمن، السرى باكر منه يجي على نودي منه نودي، يعني عشنا أيام رعب. يعني أنت يوميا تخيل نفسك تموت وتحتي داخل السجن، يوميا تجي اللجنة أو يومين، يعني فرق أيام يجوز يومين أو 3 نوبات ما يحرجون، يعلن أسماء وأنت ترجف، ما تعرف اسمك من ضمن هالقائمة لو ما من ضمنها، ما تعرف شو مرتبي لك، يعني شيء فظيع الله لا يشوف البشر. يعني هسه انسجن لك 50 سنة 20 سنة 30 سنة أنت مأمن إنه ما تموت إلا موت ربك العلم عند الله، هنا مصيرك ما يعني ما قايد تذبح ما معلوم. الطعام بالبداية اللي سجن الأحداث كان يجينا من المستشفى الجمهوري، ما أعرف يا مستشفى، طبخ مال المرضى يجيبونا من عنده، من هاي الفلينة أو إيه، كان من حصة المرضى يجيبونا الطعام. السحور كان أنا أقول لك السحور شوية قليل، ينطونا كل واحد مثلث جبن قطعة لو قطعتين وصمونه، إيه. بس الطعام ما كان هم يسوونه، يعني قلت لك من المستشفى كله يجيبونه زين، بس مو مستوي، تعرف أنت لا الحمى مستوية ولا يعني من شلون حديدة عن شيطان نقول احنا بالمثل العربي يقول حديدة عن شيطان هيك، بس هو لو يطلع بيدنا لو يطلع بيده ما يعطينا اللقمة. كمية الطعام كانت كافية تصورك أنت؟ لا والله مو كافية، والله أنا أكثر مرات يعني الحمد لله آكل شوية، عندي زلمة كبار شياب أقعد وياهم يشيلوا لي بصفحة يحسبوا لي حسابي لأن أنا آكل، شباب تعرف هم ما يأكلون قليل، تعرف كل من أكو من مريض أكو من، فكانوا الكبار ينطون للشباب يعني يحسبون حسابهم. إيه الشيوخ كانوا يعني كل الناس شفتها بهذا المجمع الصغير اللي هو السجن الأحداث. وجبات الطعام كانت تقدم بأوقات منتظمة؟ إيه لا زينة، بالنسبة لسجن الأحداث ما كان عندنا غدا، فقط سحور فطور. سجن الأحداث أنا قضيته إلى العيد إيه ورا العيد أنا طلعت، هي لا منتظمة، يعني وقت الفطور وقت السحور يجيبها أو قبلها بدقائق، يعني ما يتأخر علينا كان. لا نتكلم عن الرعاية الصحية داخل السجن. ماكو أي رعاية صحية. كان عندنا ولد اسمه بسام عنده مرض قلب يصل للموت ولا يديروا له بال، أبد رعاية صحية ما عندهم، مجرمين، حتى يقولوا له أنت تمثل كذاب ما عندك قلب.
انتشرت امراض وتواجدت داخل السجن كالقمل، الجرب، الاسهال وغيرها؟ ما شفت احد، بس انا شخصيا ايش ربيت يعني، طلعت قمت اتعالج، الدكاتره يلا الحمد لله راح مني. يا مكان صارت معك؟ بالافخاذ هنا ماكو، هاي كلها تقريبا. لا اقصد المكان، السجن. بالاحداث صار معك؟ اي صار معي جرب. ما اعرف بسجن الاحداث لو قبلها بالقنصليه بهاي مال بيت ما تشلب، بس اعرف بهاي الفتره يعني صار عندي جرب. سببها شنو؟ سببها ماكو شمس، ما تشوف شمس يعني، ماكو تشميس، ماكو ساتك بقاعه ومن نفس على نفس ورطوبه يعني هذا سببها. ما التنظيف احنا كمساجين كنا ننظف يوميه زاهي او شو اسمه، نشطف يوميه، نشطف كل وجبه فطور وراها شطف، وجبه السحور نشطف، بس ما يفيد الشمس، ماكو رطوبه. انت وبقيه السجناء طالبتوا بزياده الطعام والرعايه الصحيه؟ لا ما نقدر نطالب. شنو ما تقدرون؟ ما يتحاكى. انت يقول لك انت عميل، انت مخبر للحكومه تدور لك طعام، تسمع اهانه، تسمع كلام اذا ما كفخك او ضربك او ما كنا نستجري نحاكيهم، ما تقدر تحاكيهم، ما يتفاهمون ويا العالم لان يعتبرونا كنا ناس مستحقين القتل، يعتبرونا كنا ناس مستحقين القتل. فلهذا ماكو. شلون كان الاستخدام؟ تستخدمون المرحاض؟ والله استخدام طبيعي، بس اغلب الايام كان مي ماكو يعني، اللي نجيب طالما مقطر من برا هم ينطونه، يقول لك هذا البطل لك كل يوم كل النهار. والله صارت فينا هاي الحاله يعني، شيء تنطيك بطل ما مقطر هذا صغير، يقول لك هذا لك كل النهار تغسل به. يابا الصلاه، يقول لك الصلاه يمن بالجص، الجص حاله حاله تراب يعني، شلون البطل ايش تسوي به؟ تشرب وتغسل يعني. ايام مرت هيك بينا. المغاسل تعرف انت شغلتها شلونها، وسخه ومو نظيفه انت كنت يعني قد الحاجه تستخدم المرحاض؟ لو كان اكو تنظيم داعش كان وضع لكم جدول خاص؟ لا عند الحاجه ما بي جدول، لان داخل القاعه من ضمن القاعه ما كان احد يحاسبنا على الدخول على، بس كنومتك مقيد بيها، النومه يعني يجبرك تنام فلان ساعه، اكثر الايام يعني ينومون بوقت. الصلاه هاي ما شاء الله كل صلاه بصلاتها يقعدنا الكل، وهذا التعداد المصدر من علائمهم، يسوون مصدر تعداد كل كم ساعه يعني، فزيز ما ارتحنا بنوم ابد. كان يتوفر ماي داخل المرحاض؟ اي موجود، بس اغلب الاحيان كانت التانكيات ما بيها ماي، الخزانات، فيجيبون لنا ربطتين او 3 ماي مقطر، يقول هذا استخدموه للمغاسل للضروره يعني. تعرض المرحاض لعطل مثل طفح او غير ذلك وبقيتم بلا مرحاض لفتره؟ لا ما اذكر، بس هو حتى لو يطفح يعني هم ما يصلحون، انت كسجين انت تنجاز، هم ما يطبون في حال اذا عطل، هم ما له دخل، هم كان يريد ينتقم منك باي شكل من الاشكال، هدفه الانتقام منك، انت عدو له وزادتك بسجن يعني. انا داخل السجن اثناء ما يسوون تعداد او مصدر، قلت لك التليفونات انا بكل سجنتي بسجن الاحداث التليفون شغال، كان الاتصال موجود كل سجنتي، اللي ما طلعت تليفون يعني، حتى من طلعت خابرت اهلي يعني بالطريق قلت لهم جاي، فالتليفونات كانت شغاله قبل ما تنقطع الشبكه. زين. انت تعرضت لاي مضايقات اثناء استخدامك للمرحاض من السجانين او من السجناء؟ لا ما السجانين ما لهم دخل بينا، بس السجناء مرات يعني مثل مي قليل او كذا، او يعني السبح قليل كان ما بكيفك تسبح او هيك شيء، وما يعني والله ما يعجبك تفوت على ذاك المرحاض نفسه، ما يعجبك تفوت عليه، بس وضعيه ما وضعيه حيل مو حلوه. فدعا بعض الاشخاص تحدثوا لنا كانوا يذهبون للمرحاض يعني
فترة يقضون وقت أكثر ويكون عندهم خصوصية يعني. أنت حصل معك هذا الشيء؟ لا ما كنت أدخل، لا. شنو ما كنت؟ لا أنا كنت أدخل بس وقت الحاجة، ما لي دخل بغير أمور. شنو الخصوصية اللي أنا أسويها بالمرحاض؟ أدخل أقضي حاجتي وأطلع. وكنا صيام زاد دخولي كان قليل عدل. تعرف صايم بطنك فارغة معدتك فارغة ما. نتكلم عن الاستحمام. والله قليل. كل لي تفاصيل الاستحمام، شلون كانت تصير، مواد النظافة، ادوات النظافة. موجود صابون موجود بس قليل نسبح، يعني مي قليل، قلت لك مي قليل. يعني نفسهم المسجونين الدواعش اللي داخل السجن نوبات يقول لك لا حد يسبح، مي ما يكفينا للوضوء، ما يكفينا للصلاة، ما يكفينا، يعني مي كان قليل ما مثل وثاني شيء انت السبح يعني يضرك بنفس الوقت لان انت الشمس ما تشوف، يعني هو المي اللي يؤدي للجرب. اذا ظل مناطقك رطبه، اذا ظل كذا تجرب 100%. فواحد يقلل سبح يخاف من الجرب او يخاف من قله المي لا تفرغ الخزانات، او يعني كان مأساة. اخوي انتقام، والله انتقام، كانوا ينتقمون منا داخل السجن. ولو عندهم 1% ادله علينا ما طلعونا. شلونه؟ لو بس واحد لازم اي شيء صغيره قاضين علينا ما نطلع. بس ما كان عندهم حظ، الله ما راد نموت على يدينهم. زين، تعرضت للمضايقه اثناء استخدامك الاستحمام؟ لا ما صح، ما انا هيك امر ما الحمد لله ما، لان شفت قليل العدل السباحه، قليل ما اخاف من الجرب، اخاف من الرطوبه، اخاف من المياه كانت دافيه داخل السجن، شنو؟ لا كانت الدنيا صيف، يعني اي مي تقدر تسبح طبيعي، المي البارد تسبح به. وقتها كان صيف والسبلت مشتغل. السجنة الأولى اللي هي بالأحداث انعرضت للتحقيق بالقنصل التركي مرة، ومرة ثانية انعرضت بالسجن مال الأحداث. فبالسجن مال الأحداث يعني بشكل قاسي تحقيقهم كان بواري، وشدونا هاي الفلقة الحنتورة ما اعرف شو يسمونها، يعني أساليب كثيرة والله. بس الأغلب كان تحقيقهم بهاي الصوندة البلاستيك مال تأسيس مال المجاري مال المي مال الصحيات. زين، يضربنا على رجل ضرب مو طبيعي، على الظهر. أريد توصف لي عملية التحقيق. أنت كنت جالس على الأرض أو يعني قاعد على كرسي وعيونك كانت مفتوحة مشدودة؟ لا مشدود، توصف لي هاي التفاصيل. مشدودة عيوني ما أشوف. زين، ما أذكر فتحوها، يعني ما عندي، ما أتذكر لأن ما شفت المحققين. على سكملي بالبداية يسألك كم سؤال بدون ضرب بدون كل شيء، بس عندما تنكر يشتغل عاد رحمة الله. قبل أن نتكلم بطريقة التعذيب والضرب، أريد تذكر لي الأسماء مال المحققين، الأعداد، تعرف أسماء المحققين اللي حققوا معاك أو مثل اللهجة مالهم، منين هم عن طريق لهجتهم؟ كان هذا أبو نزار يمكن بالتحقيق، هذا الأحضري، وعرب يعني عرب من الموصل، محققين ما بهم غريب، يعني مع المتعدد الجنسيات أو من دول خارج لا مستحيل، من الموصل، من لبة الموصل. زين، المحققين والأشخاص 2 أو 3، شوف ايش قد أسمع أصوات، يعني إنه شخص أو شخصين أو 3، واحد يسأل، واحد ينتزع الأقوال بالقوة، هيك كانوا أسلوبهم. فتعذيب يعني ما ينوصف، من ناحية ضرب على الظهر، يعني مو بأماكن تبين للعلم، يعني بالوجه ما يضرب، ظهرك رجليك الأقدام، ماكو الرجل السر هيك. والله أروح للقاع نوبات هيك رجلي، يعني من تفخة ورم من قوة التعذيب. يعني أنا أفتهم من كلامك داخل غرفة التحقيق كان اكو تعذيب؟ ايه، تعذيب. يسألك بالبداية كم سؤال، جاوبت ما جاوبت يشتغل التعذيب.
او مرات يدخلنا الغرفه اخرى، والله ما اذكر بنفس الغرفه او في غرفه ثانيه ما اذكر والله، بس تعذبت بداخل الغرفه. فدعم لو ترجع شويه وياي لي ورا. ايه. من انعرضت على التحقيق، من طلعت من القاعه، ايه. يعني تتخيل المكان اللي مشيت بيها، وين رحتوا يمين يسار، طلعتوا بمكان يعني بيه هواء يختلف عن المكان اللي كنت؟ لا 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 لا، كله داخل السجن. مبنى الخارجي ما طلعنا خلاص، كله داخل المبنى. يمين مسافة ما أذكر إيش قد المسافة، هم يمين غرف صغيرة كانت، يعني مال التحقيق أو القاضي، حتى القاضي نفسه يعني غرفة عادية، مو بالقاعة أو إيه. يعني أنت أول ما طلعت من القاعة صح هو اسمك على اليمين، تمشي مسافة 50 متر أقل أزيد ما أعرف بالضبط، أيضا على اليمين غرفة مال التحقيق. فيستجوبك من عليهم، يقول اعطينا المعلومات اللي اريدها بالعين واغاتي، خلينا نقول يعني بدون تعذيب وبدون، فانت من تنكر يشتغل عاد التحقيق القاسي والتعذيب. عاد تقدر تصمد، احتمال تنجى من هذا الامر تطلع، ما قدرت تصمد انت رحت على الخفسه. فأنا شخص اللي قلت لك عليه هذا اللي خلصني، أنا اعترفت شو اسمه بالقنصل التركي، حققوا وياي قسم شغلات يعني أنا ما مسويها، كتبوها علي كذا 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 كذا، إنه متعاون ويا الجيش، وإنه كان يبلغ على المجاهدين في وقت الجيش كذا، فكتبوا عليه. فمن جاني هذا الشخص على قوله، أنا ما شفت الأقوال، الكلام مريود، على قول هذا الشخص، يعني هذا الشخص اللي كان سجان الوحيد اللي المساجين تحاكيه، كان ياخذ ينطي المساجين. من أهل حي انتصار، ولد اسمه محمد، قبل داعش يشتغل لباخ عامل باللبخ، من جاء داعش بالأمنية، بس هو ظهر بالقاعدة قديم يعني وياهم، بس كان بالسر يعني، وبعدين علنت صار قيادي. فهذا الوحيد الشخص، والمساجين كلها تعرفه، كان اسلوبه طيب ويا المساجين، يعني ياخذ ينطي بالكلام. ليش؟ ما اعرف، غير اخلاقه هيك شيء او شوف. فكان من يجي هو سبعاوي من عشيرتي اني، زين، يعني مو من عشيرتي انه قاربي، بس من نفس العشيره، اثنين سبعاويين. فبعض المساجين يقول لي قوم هذا ابن عمك سبعاويكم هذا، قوم احكي وياه. اقول والله ما اقوم له ولا ما ادري ايش يصير، هو متصل خل اتصل، كلها مكتوبه. فما كنت اقوم له العدل الصحيح. فالمساجين يتكومون على الباب يسالونه، ابو مصعب اسمه، ابو مصعب اخويا شنو شغلتي؟ ما قريت اوراقي. فيسمعهم طيب، انت راح تطلع، انت وضعيتك زينه انت. فبيوم من الايام قاعد اني هاي ورا 20 يوم تقريبا، صح اسمي هو، قبل لا يحققون وياي، حققوا وياي بالقنصليه، وهنا بعد ما حققوا وياي 20 15 يوم انا قاعد بالقاعه بدون تحقيق. فصيح لي فدعه بخزع علي، قلت له نعم. فجيت اليوم وقال لي شلونك صحتك؟ قلت له الحمد لله. قال انت قرايبي هنا بالقاعه وما تجي علي، ما تقول ما تحكي. فقلت له والله ايش من اجيك وش من اقول لك ما راح تصدقني. فانت شلون عرفتني؟ قال والله اليوم ابوك كان عندي بالبيت، فهو قريب على منطقتنا، فابوي رايح تعرف يسال يدور له بتشعر بلكي واسطه بلكي واحد منهم. وصلوا اهله، فقال له يا ابو هذا عندك ابننا والله ما عنده شيء من هالسوالف هذه. فقال لي ابوك اليوم كان عندنا بالبيت وشرح لي قضيتك، بس اقدر اقول لك على شغله. قلت له قول. قال انت معترف وهيك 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 بالاقوال مالك انا قريتهن، وانت على هاي الاقوال مالك تنشتل، يقتلونك يعدمونك. فراح اقول لك على شغله واقف لك هاي الوقفه. قلت له قول. قال اوراقك راح اشققها كليتها، بس راح ينعاد عليك تحقيق، لان انت على هاي الاقوال اللي باقي عليها اذا بقيتها انا راح يقتلونك. راح ابدل اوراقك. بس هذا يتكلم معك ايه مع التنظيم ايه، بس على اساس انه عرف يعني بقرايب من بعيد انه وقف لي هاي الوقفه. قال لي راح ابدل اوراقك
خليها فارغة وينعاد عليك تحقيق من جديد. فالأريد منك ما تذكر شغلة أنت ما مسويها، ولا كلها انكر حتى تطلع. غير هذا الشيء إذا سولفت حرف واحد بس تقول نعم سويت، أنت تنعدم بحسب حسابك، فتحمل التعذيب لخاطر أنه ظل عايش. وطاريه ما تجيبه نهائي للآن ينذبح وياك. فجازف يعني على قوله أنه جازف في هذا الأمر. وراها دزوا عليه على التحقيق عاد. فالحمد لله كانت بلا انكار، وخلي ببالي انه اريد اطلع ما اريد انشتل، فظليت انكر الحمد لله. اثناء التحقيق حسيت انه كان اكو يتم تسجيل صوت او فيديو لك؟ ما حسيت، لا ما شعرت انه اكو تسجيل او فيديو بس سمعت انه اكو هيك شيء. شنو سمعت؟ انه اكو تصوير اثناء التحقيق؟ اي، لان سمعت يعني من خلال المساجين، سمعت انه اكو مساجين ما تنعرض على القاضي، تنعرض فقط تصوير ماله والقاضي يحكم. يعني سمعت هيك، بس صحيحه مو صحيحه ما اعرف. سمعت اكو مساجين القاضي يقول لك ما يجي كل يوم، فاكو فيديوهات تروح للقاضي يشوفها ويحكم عليها. زين، لو نتكلم عن انواع الاسئله اللي كانوا يسالوها لك المحققين، شنو هي كانت؟ والله شنو علاقتك بالجيش اللي كانوا يمكم؟ اقول له والله انا كانت عندي ساحه مال المواد والجيش يبعد عني 20 متر، فالعلاقه كانت يجيني على الساحه محتاج مواد، محتاج كذا للسيطره، شفرات عندنا. منو كان يقول لك علاقتك بالجيش؟ هم نفسهم المحققين. ليه؟ اللي بالتحقيق الدواعش. فقلت له يابا انا شغلتي انه يجيني على الساحه، تعال طلع لي الشفر سوي لي هذا الساتر. ما اقدر اقول له ما اطلع، اجباري ياخذني الجيش. وفي حال اطلع كلكم تعرفون انه اجباري، وكل الناس اللي بالشارع كانت تتعاون ويا الجيش. تتعاون بشنو؟ تتعاون انه يجي الجيش عليك، تعال انت ابو محل صبغ اعطيني صبغ، ما يقول له ما انطيك، انت ابو محل بلوك تعال اعطيني بلوك، انت ابو سمنت تعال اعطيني سمنت. ما حد يقول لا ماكو شيء، ما حد متعاون بس انتم. يرجع يلوف عليه يقول لي انت كنت تلبس كليته قناع وتقف بالسيطره وتشخص المجاهدين، تقضبهم، تشخصهم تقول هذا مجاهد، الجيش يقضبهم، هذا كذا. فقلت له هذا الشيء مستحيل. فبيوم من الايام انا بنيت برج للجيش، هم مساحه واصدقاء صرنا انا والجيش يعني العدل يهمنا، فرادوا مني بلوك ورادوا ابنيه برج بالليل، بس بنيناه هم ذكروا لي اياها. قال لي انت بنيت البرج اللي بالتقاطع مال الانتصار. اي، فهذا التحقيق مالهم يعني كلها تصب ومصب انه انا بنظرهم يعني انا عميل اشتغل ويا الحكومه، وهي الحكومه منه، هي حكومتي انا، بس بنظرهم انا عميل وانا مرتد وانا ايه. حسيت يعرفون معلومات كامله عنك اثناء التحقيق؟ يعرفون، عندهم معلومات. شنو يعرفون؟ قلت لك هذه واحده منها بناء البرج، انا بنيته صحيح بديت بالبناء ماله من 12 بالليل للصبح، ماكو بشر بنات جوال يدرون بها. قال لي انت بنيت البرج وانت وديت البلوك وبالليل بنيته. عندهم معلومات، لان تعرف انا اذا سولفت السالفه الصديق وكذا اتصل، يعني من اقرب الناس كانت تصل معلومات علي. والله هو التحقيق والتعذيب لا مو كان مزاجي ابد، مو مزاجي. كان السرة او جدول عندهم او فتشي شخص، لان يوميا اكو اشخاص تطلع للتحقيق، يوميا اكو اشخاص تطلع للاعدام، يوميا تطب لنا اشخاص جديده. فما كان شيء منتظم، سرة وقت، بس ما يبلغك انه انت باكر تحقيقك او انت ما تحس الا يسحبك. زين، شنو نوع التعذيب اللي تعرضتوا له داخل سجن الاحداث؟ سواء كان تعذيب نفسي او جسدي؟ والله النفسي موجود، النفسي يعني اكثر من مره. مثل ما قلت لك، من يوقفون تعداد يعدونه يصيح اسماء واحد يقول لك ارجع انت ورا، ارجع ورا كل شخص، يعني يذيع اسمه يرجع ورا، لا يحسب عدد.
فاني نفس شخصيا يعني اكثر من مره من ذي اسمي يقول لي انت خوش فدعم وانت مضبوط وخوش عميل وشو راح نسوي بيك. ونتيجه هذا الحكي هو ما يعرفني، نتيجه هذا الحكي من المنطقه كانت اكو ناس تتصل بي لان كان اكو موبايل قلت لك شغال بالسجنه الاولى، الى ان طلعت موبايل شغال ناس تتصل وتوصي علي، توصي ناس من الدواعش الخارج اللي ما يداومون في هذا المكان يوصونه، ناس حاقده او ناس فهذا عندك اياه او هذا فتشي، يعني كان اكو استفزاز قوي علي بالكلام حيل. ايه زين. كان يفرضون عليكم عقوبات محدده مثل اعمال يعني اعمال سخره او تنظيف او غيره داخل السجن؟ لا ماكو، بس احنا كنا نفسنا يعني ننظف القاعه شطف، قلت لك كل وجبه اكل او فطور او سحور ننظف بعدها القاعه مباشره. الا ما كان اكو لا ضغط علينا ما اطلع اشتغل او اطلع كذا، ما يشوفك الشمس يطلعك شغلك، ما مستحيل. زين. ادوات او استخدام الالات التعذيب يعني الفلقه، ضرب الاقدام والارجل، موجود. الصعق بالكهرب موجود. اريد تذكر لي هاي التفاصيل. موجوده هاي كلها. شنو هي الموجوده؟ الفلقه موجوده، ضرب على رجلين، زين. الكهرب موجود، الكهرب كان بالظهر، يعني مرتين كهربوني بالظهر، بس الكهرب بالسجن مع الاحداث ما ادري بالقنصليه، يعني الا يزرق ظهري كهرب. نتكلم عن سجن الاحداث، شنو الالات اللي استخدموها تعذيبك انت او سمعت عن باقي السجناء اللي تعذبوا بها؟ والله اللي شفته قلت لك بالاحداث، وقلت لك هذا اللي قال اني شيعي خطيه هو مو شيعي وانذبح حكيت له عذبوه بالكهرب على قوله، يعني جاء ظهره هيك لطع زرقاء ودم، زين. بس انا اغلب تعذيبي بالاحداث بهذا البور البلاستيك، يعني نهوني نهي به. توصف لنا العمليه شلون كانت تتم؟ على رجلينك اكثرها، رجلين الظهر، يعني انت واقف؟ لا يجرعك ورجلينك يشدهن على فد شيء او ما اعرف، ويقع لك ضرب على رجلينك، سولف واحكي واعترف وقول. فكنت دائما بالانكار، لان هذا وصاني قال لي اي كلمه تطلع انت تنشتل، فدائما بالانكار ما عندي هالشيء والحمد لله قدرنا نجتاز التحقيق، لان مخلي ببالي هدف انه اطلع، ما ببالي هدف انشتل. كان اكو شتم اثناء التعذيب؟ ايه. شنو؟ شتم مو بس بالتعذيب، بالقاعه يشتمك، انت وقاعد بالقاعه يقذفك او يزت لك كلام عميل ايش سامع اجلكم الله كلب حقير، هاي السوالف موجوده. ايه. زين. فدعم بالتعذيب بصوره عامه كان اكو تمييز بين فلان وفلان، بين سجين عن سجين؟ ايه اكيد. شنو؟ التمييز دعاوي حسب الدعوه، يعني احنا اثقل دعاوي كنا احنا، ماكو دعوه اثقل من دعوتنا، شغله اللي متعاون ويا الحكومه اللي مصدر يعتبرون هذا اثقل تعذيب كان عليها. يعني المنتسب ما يتعذب، مبين منتسب واضح عنده قاعده بيانات وحاسبه ويحكم حسب قانون هو جايبيه. المنتسب اما يعدم اما توبه، واضح، ما مجبر ان يعذبه ولا يقدر ينكره. يعني اليوم انا منتسب شرطي لوزاره الداخليه او منتسب الجيش، على شنو يعذبني؟ يعني اسمي عنده، قاعده بيانات عنده، ما تستوجب انه يعذبني. اكو ماده قانونيه عندهم، شوف شنو هي قانونهم، المنتسب قتل وانتهى. كنتوا تسمعون اصوات سجناء وهم يعذبون؟ والله شوف اني يعني ما اتذكر سمعت. شنو ما سمعت؟ اصوات، يعني نسمع اصوات بعيده بس ما اعرف سجناء، يعني ما نفهم الاشياء اللي يصير، الصوت اللي يجيك ما تفهمه، خارج السجن داخل السجن ما سمعت يعني. بس قلت لك هذا حمودي من ضربه رمانه بصف القاعه ما دخل بغرفه سمع صوته يصيح. اصوات نساء كانوا يعذبون يخضعون للتعذيب داخل السجن، سمعتوا؟ لا ما سمعت، ثاني السجن الاحداث ما سمعت. شنو ما سمعت؟ اصوات نساء او هيك شيء، بس السجنه الثانيه سمعت.
ما تتعذب، بس كان يحقق وياها وتجاوب بالانكار، لان انا بالتحقيق وهي بالتحقيق، بس مسافه بيناتنا يعني، او قاعه اخرى ما اعرف، بس اسمع صوتها تحلف يمين تقول له هذا الشيء ما عندي. بالاحداث هذا؟ لا بالسجن الثانيه ما كنت اعرف وين، بس اللي افتهمته حسب البيت اللي دخلنا به يقولون بالمهندسين، بيوت ما راهبات هيك شيء، بيت ضخم تنزل بسرداب. اي فبالتحقيق سمعت هذا صوت المرأة انه تنكر، وهو يقول لا انت عندك، فشعدها شنو التهمة ما اعرف. تذكر اسماء سجناء خضعوا للتعذيب داخل سجن الاحداث وداخل القاعة اللي كنتوا بيها سوا؟ ايه كثيرين، يعني فرحان هو نفسه ابو حمودي تعرض للتعذيب، كل من تهمته مصدر تعرض للتعذيب. إذا تذكر اسماء اذكر لنا. انشت له اكثرهم الله يرحمهم، حمودي الحلو هذا الشخص، ويونس احمد حمزه شت له كثيرين والله. اكو قائمه مع اسماء ما اعرف، ما كانت عندي موجوده مع السجناء مع الاحداث، هسه بس اغير الاسماء اقول لك هذا تعرض له ما تعرض، بس ما ادري ما متوفره عندي حاليا. نوبه نشروها قوائم مع الاسماء مع الاحداث، سجن الاحداث، بس للاسف ما عندي اياها والله. شفتها على الفيس مره مرتين، كلهم اعرفهم يعني المساجين، اغلبهم اعرفهم كانوا وياي. زين، نجي على بس مسؤولين التعذيب. فدعم ايه من الاشخاص من داعش كانوا يعذبون السجناء، تعرفهم الاشخاص اللي كانوا يعذبون السجناء؟ تعرفهم من بينهم اسمائهم تفاصيلهم؟ والله شوف حقيقة ما أعرفهم بالضبط، بس كلهم اللي داخل السجن مشتركين بالتعذيب، كلهم بدون استثناء، لأن هي الأمنية اختصاصها إعدام تحقيق، هي كلها من مجمع الأمنية، كلهم نفسهم يحققوا نفسه يعدموا نفسه، فماكو أشخاص أتصور مميز يعني محددين. بينما اللي استجوب يستنطقك احتمال محدد، شخص محدد ما يعني اللي يحاول ياخذ منك الاقوال بالكلام، بس المحققين كلهم حاقدين، اي سجان يجي يعذبك مد ينتقم منك، فما اتصور اكو اشخاص محددين لهذا الامر، ما اعرف عاد يعني. نتكلم عن اثار التعذيب ونتائجها، يعني عرض سجناء للتعذيب، يعني تعذيب قاسي ادى الى فقدان الوعي. والله اللي كانوا يجيبونهم يعني مشي ما يقدر يمشي، يجيبوا للقاعة اما يشحطوا اما شايلين ويشيلوا زتونه، بس فاقد وعي ما شفت يعني، بس شبه فاقد وعي يعني ما يسولف. اكو اشخاص جابوهم رأسا تمدد على الارض وما قعد للصبح من قوة التعذيب والألم، بس ماكو فاقد وعي يعني فد مرة يعني يسولف يقول لك سوي لي مكان اقدر انام، او بس حيل متأذين، حيل اشخاص كانوا يجيبونهم انا قاعد حيل متأذي، يعني زلمه كبار ما عندهم لا كبير لا صغير، ما عندهم ما يحترمون. شفت يعني شيء قاسي بالنسبة للتعذيب، يعني اللي شفتهم وتعرضت ثاني لنفسهم والأزيد وكلنا هيك. بالنسبة للتهم الشيعي وينكر، تهم المصدر، تهم والله الواطة ما الواطة، هاي الشغلات ما كانت عندنا، ما شفنا حد تهمة الواطة أو تهمة يعني هاي الأمور. زين، مات أحد أثناء التعذيب أثناء تواجدكم بالسجن؟ والله أثناء تواجدي ما سمعت أحد مات، يعني ما سمعت، بس أكو هيك شيء يموت، أشخاص يموتون، بس قدامي أو سمعت ما شفت صراحة. فالعمري تذكر لي بتفاصيل طريقة خروجك من سجن الأحداث. والله صار القصف علينا، قصفت القاعة وصارت خبصة هوسة ضجة، بعدها بساعات تقريبا يعني ساعتين أو ثلاث أكثر أقل ما أذكر بالتفصيل، جت سيارات وحملونا كليتنا، أخذونا القائمة مقامية. القائمة مقامية بها أقسام يمكن على ما أظن، لأن القاعة كانت صغيرة مو كنا نجمعنا بنفس القاعة. قبل لا نروح على القائمة المقامية خلينا بالأحداث. إيه
انت يوم انقصف السجن وين كنت؟ اريد هاي التفاصيل، شنو اللي صار بالضبط؟ اريد تفاصيل اذا تتذكر اكثر تشرح لي اياها. والله طيران وقصف، وعارف القاعة اللي يمنا يعني صوت قوي حيل، جانا حيل قوي بشكل ما ينوصف. يعني صاروخ وقع بجنبك ما تعرف زين. فصارت ضجة، انقصفنا على انقصفنا تراب ويعني فظاعة. الممر هذا ما عاد تشوف كل شيء بيه. إيه هذا الممر ما كل اللي قدام القاعتين هي قاعة منا وقاعة منا. هذا الممر صار تراب وتوز. زين ضجة قوية صارت. ولما فضت الهوسة والتراب اجوا هم وفتحوا الباب علينا، شدوا عيوننا وحطونا بالسيارات. شنو السالفة وين ما أعرف، بس مو العدد كله سحبوه يعني. ما رحتوا على القاعة اللي انقصفت؟ لا أنا ما رحت ولا قدرت أصل، لأن الباب مقفول علينا. ولما فضت صار هدوء وفتحوا الباب وأخذوني أني صعوا اسمي تقريبا بالأهم قوائم يعني إيه. فمجموعة على شكل مجاميع نقلونه، مو كل العدد. تعرف الاشخاص من السجناء اللي اثناء القصف توفوا من السجناء واللي انقتلوا من تنظيم داعش؟ عدد تعرف اعداد؟ والله اعداد كبيره اللي توفوا، حسب ما سمعت يعني بالقاعه لل40 واحد، فوق ال40 اقل ما اعرف، بس سمعت يعني. زين. واللي قتلوهم احصائيات كانوا يعلنونها مو بداخل السجن، يعني خارج السجن. علنا واحده منهم قتلوا منها يونس هذا اللي قلت لك وياه كان جاي بالاحداث الله يرحمه. علنا 1200 تقريبا بشهر. 1200 واحد علنوها انهم قتلوهم خلال شهر او يمكن شهر والله في وقته. لان احنا استلمنا جثه هذا يونس من الطب العدلي. هاي ورا الاحداث طلعنا من الاحداث انا يونس اثنيننا ورجعوا يعتقلون نوب، فخلوا جثث بالطب العدلي. يعني كنت تتوقع كان اكو يعني حصيله لقتلى تنظيم داعش وللناس الابرياء اللي استشهدت او اللي راحت اثناء القصف؟ والله القصف من اخذ ما اخذ بعدد قتلوهم، يعني هم قتلوا عدد كبير. يعني الخفسه بس الخفسه بالالاف، 5000 6000 بشر. الخفسه قتلوا بها نساء، قتلوا بها شيوخ رجال اطفال، اشكال قتلوا بها الخفسه زتهم. مكتسبين. من انقصف السجن من عناصرهم راحوا بالقصف؟ لا ما راح، لان هم قلت لك اغلب الاحيان هم يفطنون الطيار، وهم اوقات الطيران موجودين ينسحبون. من يسمح السلم والسياره ينسحب، حق السجن فارغ ماكو احد، يعني هدوء تحس انه ما موجودين. يطلعون خارج المبنى بين البيوت بس مقفل عليك انه مأمن ما تطلع، واذا تطلع هو يتلقاك من برا. يعني ما سمعت احد راح من عندهم بالقصف؟ لا ما سمعت. شنو ما سمعت؟ انه احد راح منهم، لان هم قلت لك هم هدفهم انه تنقصف انت، لان ما عنده دليل عليك. دا قلت لك ما عنده دليل، ما بالتحقيق ما حصل منك شيء. يعني والله شوف حتى كنا نسمع انه هم نفسهم ينطون احداثيات للطيار، يعني من خلال سوالف العالم، يعني يقول لك هم ينطون احداثيه او هم يحاولون يفطنوا. يعني قلت لك انا قدامي يطلع المغرب من يسمع بالسياره، والله العظيم يطلع فوق السجن او بالساحه يضرب له 4-5 طلقات على الطياره. يعلم بانه هذا مقر، يعلم الطيار بانه هذا مقر حتى تقصف، لا اكثر ولا الا. انت 5-6 طلقات شو تسوي قدام الطياره المسيره؟ بدها توقعها اطلع ضربها من التشول، ليش تضربها من السجن؟ بدها تعينها هدف يمه دا يضربنا. فكانت هم يعني اخي ما مودهم بشر يطلع خارج السجن، والله ما مودهم واحد يقربونه ويطلعونه. الخروج اخذوني للقائمة المقامية. بالقائمة المقامية استدعاني القاضي ثاني يوم بالليل، فقال لي انت تشتغل ويا القوات الامنيه وانت كذا وانت كذا وتخبر عن المجاهدين وتخبر من هالسؤال. قلت له شيخي انا ما عندي هذا الشيء، انا رجل عامل وكل الدنيا تعرفني، المنطقه كلها تعرفني. فالمهم من خلال الحكي انا قلت له ايه قرانيه تعرف هم شويه بلكي ايه. فقلت له اذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا ان تصيبوا قوما بجهاله سبحان ما فعلتم نادمين. قلت له الدين والاسلام يقول اكو دليل،
ما يقول اكو شاهد، الاسلام يريد دليل. اي فقال لي انت حكمت نفسك بنفسك، ان جابوا عليك دليل بوزن جشه الا اقضي عليك، بس اذا ما جابوا عليك دليل لك عليه ما حد يلمس شعره من عندك. فكان موبايل قلت لك شغال، فقعدني برا خارج الغرفه مالته والسجان على راسي. فشوي قلت له اخي تعرف حرب نفسيه بشاد عيوني وقاعد وما اعرف شنو شقد مني بعد. ايه فقال لي قلت له للسجان اقدر ارجع للقاعه، بس قلت له اخي انا القاضي كمل وياي تحقيق وديني للقاعه. فالقاضي سمعني من مقابل الباب انا قاعد. قال من هذا يقدر يروح للقاعه؟ قلت له قول له فدعم. فقال له شيخي فدعم يقدر يروح للقاعه. قال ليش فدعم ما يقدر يطلع؟ هذا الكلام وين؟ هذا اني هذا الممر هيك صغير والباب مسافه عني مع القاضي. قام كان هاي بالقائمه مقاميه. فشويه ورجع استدعاني القاضي شاد عيوني، قال لي والله العظيم اليوم العصر انا اتصلت بالشهود وقالوا عندنا ادله عليه وراح نجي على المحكمه بالليل. فهسه انا مستدعي ادور عليهم ما يجاوبون، وهذا يدل على انه انت بريء وهم كذابين. قلت له الحل؟ قال الحل احنا اسفين واحنا نعتذر. قلت له الامريكان كانوا يعتقلون الشخص 3 سنين و4 سنين يخليه بوكا او سنتين ووراها هابي باص وايام سوري واحنا نعتذر. قلت له واني تعبي وقلق النفسي اللي عشته واهلي اللي عانوا ما عانوا من مرار ومن يعني يوميا اهلي يتوقعون اني راح يجيبوني من الطب العدلي او من الخفسه يجي خبر انه ابنكم تسوي له فاتحه. وين اصرفها ايه؟ قال والله اقسم بالله قسم 3 مرات. قال اللي فوتك جوا والشهود اللي اتصلت بهم الا اعاقبهم مثل ما اذوك الاذيه هذه. والله اقسم بالله مثل ما قسم هو انا مقسم كذب وفلا مس شعره منهم. زين فدعم القاضي احنا نعرفهم. القاضي منين؟ شنو اسمه مين؟ والله القضاة من الموصل، والله ولد الموصل، والله العظيم ولد الموصل. وفلا واجهت قاضي يحكي بغير لهجه. زين القاضي كان اقعد اجلس كم هيك هو يصير ورايا دائما يخلون ظهري على القاضي حتى لا اشوفه ولا كذا، وعيوني مشدوده بدون كلبشه ما يكلبشني، هو يقعد ورا ظهري ويسالني. بس والله فلا صادفني قاضي من غير دول، والله عرب ومن الموصل ومن نوبينه اللي عدموا الناس واللي يعني هذا حقيقه ضحك تاريخ. ما الان اليوم اقول والله الدواعش جو من خارج الدول، الدواعش لا والله من نوبينه، والله عراقيين اغلبهم، والاسس القاعده من بعد اسامهم العراقيين. والله ولد الموصل ولد. فللاسف يعني هسه يشوفون الحقائق. والله اهل الموصل ما تقبل. لا والله ليش ما اقبل؟ انا ابن الموصل، بس والله ابن الموصل اللي قتلني وابن الموصل اللي ذبحني وابن الموصل اللي سجنني والله ما واجهت واحد من عربة جنسية، كلهم عراقيين من الموصل. كان مدير القنصلية التركي من الأمنية سمير صاحب لحية حمراء من أهل حي فلسطين، مدير الأمنية مع القنصلية التركي، مدير السجن هذا من القنصل. وجيت هنا على أحداث مدير السجن أبو عايشة مدري أبو نزار من أهل النبشيت وما قالت، كلها من الموصل. يظللون الحقائق حتى في سبيل يقول الموصل. والله اخي الموصل ناس بها طيبه وناس بها، بس التنظيم بنا من الموصل مني وبيه، فما ظل الحقائق. ليش؟ انت فدعم خضعت للتعذيب سبب لك اثار دائميه او اذى نفسي مثل كوابيس مستمره او ذكريات متكرره بشان التعذيب نفسه؟ ايه والله اذى نفسي فلا ينتهي القيامة الساعة الى ان الله ياخذ امانته. واذى جسدي هسه عندي انزلاق بظهري بسبب التعذيب مالهم. الفقرتين الرابعة والخامسة هسه يعني شغل ما اقدر اشتغل. هسه انا قاعد كاسب ولكن قاعد. كنت قبل اشتغل عامل او ما عاد اقدر.
يعني هسه نوبات منظمات تصير او شيء اطلع اشتغل، تعرف منظمات شويه شغلها مريح، يعني فرتشه وهاي السوالف اقدر اشتغل. كشغل عمال شغل الاساسي ما اقدر اشتغله. نتكلم عن كوابيس. والله كوابيس ما تنتهي. والله استذكر كثير امور بحياتي اليوميه. عندما اسمع بهذا يعني انقهر اليوم. انا اذا اسمع اكو داعش بتركيا ومترفه ومتونس يعني اتالم حيل. اخي تركيا بالدول الغربيه بالمانيا جاي اسمع بيهم، اكو ناس منهم. يعني احنا شلنا الاذى وشلنا الالم وشلنا هذا الشيء اللي صار، تالي ما تالي هو يبوك خيري ومالي ويروح يعيش مترف بدول حاضنه لهم. او يعني بالمانيا اكو قضاة بالمانيا، قاضي داعش بالمانيا هسه موجود، عارفه انا معرفه شخصيه احد القضاة، مسؤولين كبار بتركيا. تعرف اسمه؟ اعرف الاسماء بس ايش فايده من ذكرها؟ ايش فايده من ذكرها؟ اخي المفروض اليوم انتربول دولي، اليوم اكو يعني المفروض جريمه. هذا بقى مليارات الفلوس، مليارات دولارات اخذوها باقوها من خير هالبلد وطلعوا وعايشين احسن عيشه. وانا اليوم دا ادفع ثمن، لا اقدر اشتغل، معيشه صعبه، مقبل على غلاء، لا وظيفه لا راتب، لا يعني هو عايش بوقت داعش وقبل داعش مترف ومتونس والى يومنا هذا، وهو ارهابي قاتل، جريمه ما يستحق الحياه. بس يعني هاي من تشوفي تشبع قهر. فتعة ماكو بذهنك قصص لا تنسى عن التعذيب؟ يعني لحد هسه تتذكرها؟ والله قلت لك كلها اتذكرها تقريبا. والله قصص، والله مجلدات ما تكفي. يعني اشخاص اللي تعذبوا واشخاص اللي تحققوا وياهم واشخاص اللي ابرياء اعرفهم اني حق المعرفه ابرياء وانشتلوا. والله ابرياء. والله هاكو شخص كنت بالسجنه الثانيه اللي سجنوني اياها من منطقتي الله يرحمه، والله كنت اقول له انت تطلع قبلي، يعني عرفت تهمته كيديه وبسيطه ومو ذيك التهمه ثقيله. زين سبحان الله انا طلعت ذبحوه يم جامع السوركي الله يرحمه، زين وبيت العبدلي، زين ذبحوه يم جامع الصابي، هاي السجنه الثانيه. يعني اشكال والله العظيم شيء فظيع ما ينوصف. بالسوالف كلها ايش قد نسولف ما نقدر نوصف الشعور اللي بالداخل والشيء اللي صار بينا. فدعم نهايه اللقاء عندك شيء تحب تضيفه؟ والله اللي نضيفه اللي راح يشوف التصوير هذا اريد يخلصنا من هاي الوضعيه التعبانه. انا اليوم انا اعاني، وحق لا اله الا الله اليوم انا اعاني من عوائل دواعش، اعاني من ضغوطات عشائريه. اريد اخي يخلصونا يشوفونا صورة حال. يعني وضعيتنا هنا صعبه العيشه بهذا البلد. كمنطقتي وكموصلي ما اقدر اعيش فيها. انا اليوم ضغوطات عشائريه بسبب انه ابنه مسجون داعشي وتاهمني به. انت اخبرت يابا انا ايش علي؟ انا تاذيت من داعش وانا شفت اهلي من داعش، بس مو معنى انه انا سجنت كل دواعش. اكو ناس جاي تطالب وناس دعت تحقد يوم بعد يوم، واذا كان عندنا داعش واحد اليوم صارت عوائل دواعش حاقدين، وعلى كل شخص تعاون ويا الحكومه بوزن شعر حاقدين. انا اليوم ما امن لا على طفل اذا هو ابني او على مدرسه، ما امن على بنت او على زوجه او على اخ، ما مأمن العدل الصحيح. والله ما امن، لان الحاقد كل شيء يسوي، يقتل وصح امان وصح تحرير وصح كذا، بس ما يتأمن هم. والله هم شيمتهم الغدر، وبأي فرصة تتيح له أو لعائلته أو لأحقادهم يأذيك. أي فرصة تتيح له يأذيك. فايش نضيف بعد؟ والله نتمنى من الأمم المتحدة، نتمنى من الدول، أن تحاول تلقينا صورة حال. يعني أنا اليوم إذا تعرضت الهجرة باكر هجر أروح أعيش ليش من أشتغل أعيش خارج بلدي أأمن من هنا أريح لي العدل الصحيح.
ما مأمن على نفسي، أجهزة أمنية أكو، واستخبارات أكو، بس ما يسيطر على الإرهاب. الإرهاب تريد تسيطر عليه أنهيه لا الجذور، أقطع قطعة واحدة أنهيه نهي، ما أخلي. أنا على شنو ساجنه، على شنو أطعمه، على شنو أشربه؟ المفروض أن الحكومة يعني جريمة تصرف عليها مبالغ مليارات. مصيره هذا هو قاتل، أخليه بالسجن؟ القاتل قتل في أمان الله، أنهيه إعدام وفق مادة قانونية مبينة واضحة. بس ما شو تحكي شو تقول. فنتمنى من الله أنه الله يزيلهم كلهم على وجه الدنيا هذه، والله ياخذ حقنا فوق، لأن تعبونا والله أذونا، والحمد لله على كل حال.